السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. The terror begins again. السلام عليكم الإخوان. هي طريقة سهلة باش نحسنو اللحية للمبتدئين. طريقة بسيطة باش كنحسن بالبارموليف والبليرو. ها هو كنديرو بومادة، نحاولو ما نكتروش، نديروه واحد شوية ونفخو البليرو نتاعنا ونعصروه ونخليوش فيه الماء ونجيو نخدمو الوجه كامل. نبداو بهاد البلاصة التحتانية هي اللي كتطلق لي الرغوة، كنحاول نخدم دائريا، نبقى ندور باش تطلق لي الرغوة، نوضع عليها ونبقى ندور باش تجيني سهلة باش نحس اللحية كاملة. ونوضع على البليرو ونخدم هاد الجهة مزيان ونعاود للجهة الأخرى، وشحال ما عطيت لها الوقت كتزيد ترطب مزيان وتجيني سهلة في الخدمة. كما كتشوفوا ها هو راني كنخدم البلايص كاملين اللي فيهم الشعر، الوجه كامل. هو غادي يخلي الموستاج ما غاديش نخدشلو في الموستاج، ما نديرلوش فيها البارموليف، ونجي نخدم هاد البلاصة. هو كنطلع هنا بالصبع مزيان، اليد اليسرية هي اللي كتخدم واليمنية هي كتقلع الشعر. ها هو كنبداو بلي بات، كنطراسيو ديك البلاصة نمسحوها باش يبان الطراساج، ونجيو نخدم الجهة نتاعي. ما نوقفوش الرازوار وما نعسوش، كيمشي 25 درجة باش يحيد لي الشعر. ونخدم بهاد الطريقة، راه سهلة وبسيطة بالنسبة للمبتدئين. هذه هي الطريقة، وكاين طرق اخرين بالنسبة للحية غادي تشوفوهم من بعد. هنايا كنجبد بجوج صبعان على حساب ديك الحفرة اللي تكون عندنا تما تحت العظم باش يتجبد لي اللحم، حيت اللي ضعيف كتكون عنده تما كاين واحد البلاصة محفورة ما تشورش. خصني نجبد اللحم مزيان ونجي نخدم الجهة الاخرى عاوتاني، نتراسي كما تراسيت ديك الجهة نتراسي هاد الجهة. واللي ما يعرفش يعبر على الودن الطراساج الاول ويخدم حتى الموستاج ويريد عاوتاني يخدم الجهة التحتانية. يدي كنحطها في البلاصة اللي ما فيهاش بوماضة باش ما توسخش، حيت يد كي توسخ بالبوماضة تبقى تزلق. ها هو خدمة عادية وبسيطة، تبعوا الطريقة تجيكم سهلة. وتالتالي كنخليو البوكلة تالتالي ونجيو نعاودو لها عاوتاني البوماضة، حيت هي كتكون عندنا حرشة هي والموستاج، ديما خليوها تالتالي. ونجي نخدم بهاد الطريقة هادي باش نلقى فين نحط يدي. كنبداو بهاد الجهة الوسطانية وعاد نهود معاها. هاهو بدينا بهادي ونحط يدي فين ما كانش بوماضة ونجي هاود معاها. هاهو هنايا الرازوار كيدور فما داير العنق ندور معاه. نخدم بطريقة سهلة وبسيطة. من بعد غادي نوريكم طرق اخرين في اللحية ان شاء الله. اللي عنده شي سؤال يديرو في الكومونتير غنجاوبو عليه. تبقى لي هاد البلاصة اللي كنسميوها حنايا الدبانة، كنعاود نفخها حيت هاد البارموليف كتيبس في الساع. كنجيو نخدموها هكدا عادي، شوف شحال سهلة. ونجي هنا موراه والرازوار هنا يدور ما يمشيش ديريكت كما كتشوفوا. هو الرازوار كيدور ما نطلعش ديريكت باش ما نجرحوش. كنجي هنايا نسقد هادوك البلايص اللي تحت الموستاج، نسقدهم كيبقى فيهم شويه الشعر، نجبد بالصبع مليح ونطراسي هنايا عاوتاني الموستاج حيت كيخليه هو ما يقلعوش. هو خدمنا البروميير كوش، دابا غادي ندوزو للدوزيام كوش. او عاودنا البارموليف ونحطو يدينا في البلاصه اللي ما فيهاش بوماده حتى العظم والريد. البلاصه اللي عندنا فيها العظم والريد ما نطلعش ديريكت حيت غادي نكرر التركي. كنبقاو نبداو بالتحت ونجيو طالعين للفوق. هو هنا ندور واحد شويه ونخدم. بالنسبه لشي واحد اللي عنده الكرسي تاع الحلقه كتجيه سهله، انا راني في المدرسه هنايا نخدم باش تجيكم كل شي باين واضح. او ندور له الوجه عاوتاني ونحاول ما نحنيش، نبقى واقف وبلاصتي ما نبقاش ندور منا ومنا. هو حتى هنايا كنوصل حتى للعظم والريد
طريقة بسيطة وسهلة، نتمنى تفهموها وما تكونش معقدة. هاو نخدم الجهة الأخرى، هنا اللي كندور شوية، هنايا كندور ونخدم عاوتاني الجهة الأخرى، هي في هاد البلاصة، وما نوليش لقدامي كندوري واحد شوية، واحد جوج خطوات للور، ويكون راسو محني ونخدم. طريقة سهلة وبسيطة ما كتجرح ما والو. دابا غادي نخدمو عاوتاني نفس الطريقة اللي خدمناها قبيلة في البوكلة، كنجي نخدم هاد الجهة، نخدم الجهة تاع الدبانة عاوتاني نكررتها. هاي سهلة وبسيطة. دابا غادي نخدمو التروازيام كوش، وهو غادي ندير شوية جال تاع اللحية، نديرها شوية في يدي، واللي ما عنده الجال يقدر يخدم غير بالما ماشي مشكل، غير بالما يدير شوية في يدو ويخدم واحد الماساج للوجه باش الكليان يحس بالراحة، يحس بلا ما راك كتهلا فيه. وتشوفوا الا خليت شي بلايص حورش غادي تعاود لهم تولي لهم بالرازوار، باش ديما الكليان خص يكون راضي عليك ومرتاح معاك باش يولي لك. هو كنشوف البلاصة اللي خليت فيها شوية الحروشية نولي لها عادي، ندور مع الوجه كامل. ورا اللحية راه ساهلة، هي بنادم يتعلم الرازوار كيدير يخدم به باش ما يجرحش صافي. هو خدمنا اللحية كاملة، هو كيخلي الموستاج غادي نتراسيولو الموستاج، نوريكم الطريقة تاع التراساج. كنزيد شوية ديك جال او نيفيا او جال ترونسبارو ولا كاين بزاف الانواع. هاو غادي نتراسيو هنا نمشيو مسكتين، وفي القناة نتاعو غادي نمشيو دايرين هنا ندورو الرازوار. هاو نسكدو ونتراسيوه حتى عند الشنافة، واللي يعني يخاف ولا يجرح ولا يدير بطوندوس صغير احسن، واللي شاف راسو يعني يخدم الرازوار مزيان هذه هي الطريقة السهلة. ونتمنى تكونوا فهمتوا، ان شاء الله غادي يكونوا فيديوهات جداد بطرق اخرى.